بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله. اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى راجعه لكم بوصفه تحفه، حاجه كده طعمها يجنن. هنعمل الجلاش بطريقه مختلفه، كمان هنعمل حشوه مختلفه جدا، بس تستاهل فوق من ورا العقل. لو جربتيها بجد هتدمنيها، وهتبقى يعني هتسيبي كل الطرق بتاعه الجلاش وهتعملي دي. يلا بقى بينا بدون رغي كتير نشوف مقاديرنا وخطوات العمل بتاعتنا ايه. تعالوا بقى بينا نجهز الحشوة بتاعتنا. نزلت كده بشوية زيت، وبعدين بعد ما سخن كويس قوي نزلت بقطع الفراخ. عندك بقى صدور تقطعيها مربعات صغيرة كده زي ما انتم شايفين، او حتى لو وراك اي قطع فراخ عندك قطعيها بالشكل ده. بعد ما تاخد صدمة كده من تحت برضو تقلبيها وتاخد التشويحة بتاعتها من فوق. بعد كده هنزل بالبصل بتاعي، ده بصل متقطع صغير. لو حابة تفرميه في المفرمة بتاعتك او في الكبة مفيش مشكلة خالص. بعد ما يتشوحوا كويس قوي هنزل بالفلفل بتاعي، وانا هنا عندي فلفل احمر. لو عندك فلفل الوان تمام قوي، وحتى لو فلفل اخضر الموجود عندك اعملي بيه. هقلبهم سوا بقى وانزل بالبهارات. عندي هنا جنزبيل، وعندي رشه جوز الطيب وفلفل اسمر وبابريكا وملح. هبدا اقلب تاني كويس قوي، وعشان يندمجوا والروايح تخش مع بعضها كده. مش عايزه اقول لكم الريحه تجنن. بعد ما كل حاجه تستوي بقى هنزل باخر حاجه خالص دبس رمان. هنزل بمعلقتين 3 كده دبس رمان. مش عايزه اقول لكم بيعلي التست قوي بتاعت الفراخ. وهقلبهم قلبتين وكده خلاص بقت الحشوه بتاعتي جاهزه وتمام. هرفعها بقى من على النار، وتعالوا نشوف هنعمل ايه بعد كده. هنجيب بقى الجلاش بتاعنا ونقطعه زي ما انتوا شايفين كده. هقطعه على 4، يعني هقسمه بالنص وهعمل 4 مربعات كبار كده. هسويهم بقى مع بعض عشان يبقى كله بحجم واحد، وكده يبقى الجلاش بتاعي جاهز. نبدأ بقى نحشيه الحشوة بتاعتي. هنغطيه بس عشان ما ينشفش. هنيجي نعمل بقى السائل بتاعي: كوباية حليب وفلفل اسمر، ذرة فلفل اسمر وبضاية وذرة ملح، وكوباية الا ربع زبدة كده سايحة. وهنقلبهم كويس قوي مع بعض لحد ما يختلطوا كويس قوي. ونبدأ بقى نشتغل. هنجيب اول راق وندهنه الخليط بتاعي اللي احنا عملناه ده، وتاني راق وبنفس الطريقة ندهنه كده، ونجيب كمان راق. يعني انا هعمل 3 راقات زي ما انتوا شايفين كده. انا جبت كمان جبنه موتزاريلا عشان اخلي الطعم يجنن وتبقى فيها مطه جميله. بعد ما خلصت بقى ال3 رقات كده، هحط الحشوه بتاعتي اللي انا عملتها، وهنزل كمان عليها بجبنه الموتزاريلا. لو حابه اي نوع جبنه تاني ممكن تعملي بيها. وتعالي نشوف بقى هنطبقها ازاي. هجيب الاتنين كده على بعض، وادهن برضو كده الطبقه دي، وبعدين اطبقها كده وبعدين كده. هرصها بقى في الصينيه. طبعا الصينيه انا دهنها سمن خفيف. هحطها في الصينيه وابدا اعمل بقيه الجلاش بنفس الطريقه. احط الضلع ده والضلع التاني عليه، وادهنه كمان بنفس الخليط، وبعد كده اطبقه تاني. اداني كده زي مربع. هعمل كل الكميه بنفس الطريقه. انا حابه اكرر الطريقه عشان تثبت معاكم وتشوفوا قد ايه هي سهله. طبعا في الوقت ده انا سخنت الفرن كويس قوي. مهم جدا لما تعملي اي مخبوزات او اي حاجه في الفرن كده خاصه بالمعجنات او مخبوزات، تولعي الفرن قبلها بشويه بتلت ساعه كده، يبقى يسخن كويس عشان تلاقي احلى تسويه. بعد ما خلصت الكميه كلها هجيب السائل اللي انا كان معايا دلوقتي وبدهن بيه. ادهن الوش كله كده بالفرشه على خفيف كده. هجيب بقى حبه سمسم وارشهم على الوش كده بيدوني طعم جميل قوي. بس كده. وهرفع بقى الصينية بتاعتي واحطها في الفرن على درجة حرارة 180 درجة. بتقعد حوالي تلت ساعة وتستوي وتطلع احلى جلاش ممكن تعمليه. شايفين لونه عامل ازاي؟ هرصه بقى في الطبق. يعني اظن مفيش اجمل من كده.
مقرمش من بره كده ورقات من جوه، تحفه تحفه. تعالوا نشوف كده من جوه عامل ازاي، ومطة الجبن الجميله وشايفين الرقات. يلا بقى كلنا نجربه وتقولي لي في التعليقات رايكم فيه. ولو عجبكم الفيديو بتاعي النهارده ما تنسونيش بلايك، وان شاء الله نتقابل في وصفه تانية جديده من وصفاتي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.